مرحبا يا جماعة. في الفيديو ده هتكلم معاكم عن 5 أسباب ممكن تخلي الساعة الذكية مش بتتصل بالأوفين. وده هي مشكلة منتشرة جدا، وفي أغلب الحالات حلها سهل جدا. علشان الشرح يكون أوضح وأدق، لو كانت فاتحة قبل كده التطبيق اللي شغال مع ساعتك الذكية، بأنصح تمسحه وتحميله من جديد، وتتابع معي خطوة بخطوة زي ما بقول في الفيديو. أول حاجة بأنصح بيها إنك تتأكد إيه هو التطبيق اللي بتشتغل عليه الساعة الذكية. لو مش متأكد، دور في قائمة الساعة على أي أيقونة فيها كود. امسح الكود بكاميرا الآيفون، ودي هيوصلك للتطبيق الصحيح. وبعد ما تتأكد، نزله. تأكد إن البلوتوث شغال قبل ما تحاول توصل الساعة، لأن لو البلوتوث مقفول مش هيكون في اتصال بين الآيفون والساعة. أول ما تدخل التطبيق، ممكن يطلب منك صلاحيات مختلفة. لو أول مرة تفتحه لازم تفعل إذن البلوتوث. بالنسبة لإذن التتبع، أنا في حالتي اخترت عدم السماح. وبرضة في قسم الصحة، أنا اخترت عدم تفعيل زي ما موضح في الفيديو. لو بدور على الساعة في التطبيق ومش ظاهرة لك في قائمة الأجهزة، جرب حاجتين. أول حاجة، اعمل إعادة ضبط مصنع للساعة. هتدور على خيار إعادة ضبط ريست أو إعادة تشغيل. ممكن تلاقيه في القائمة الرئيسية أو إعدادات الساعة. بعدما تعمل إعادة ضبط، جرب البحث تاني في التطبيق. تاني حاجة، ادخل على البلوتوث في الموبل وشوف لو الساعة موجودة ضمن الأجهزة اللي تم توصيلها قبل كده. لو موجودة، احذفها من قائمة البلوتوث. بعد كده ارجع للتطبيق وجرب تعمل بحث من جديد، ووصل الساعة وفعل إذن البلوتوث وإذن الإشعارات زي ما ظاهر في الفيديو. لازم تتأكد أن التطبيقات اللي عايز تستقبل إشعاراتها على الساعة متفعلة. ادخل على قسم الرسائل أو الإشعارات في التطبيق وفعلها. تأكد أن التطبيق اللي بتشتغل معاده الساعة محدث لآخر إصدار. افتح أب ستور ودور على التطبيق، ولو في تحديث نزله. لو عجبك الفيديو، هبقى ممتن جدا لو اشتركت في القناة وكتبت تعليق. تحياتي للجميع، ونشوفكم في فيديو جديد.